صباح الخير، معاكم دفوفي فرح. اليوم عندي شغل في الراديو. ايوه، دي تسريحة التطعيم. زي كأن الواحد عنده امتحانات نهائية، فبيوم يعمل ايه؟ بيوم يطلع كل الهبل في اخر الليل. انا زي كده بالضبط، عندي تطعيم، عملت شعري. يلا بينا. وأنت تقرأين رسالة يعني صرت أفكر ماذا أحب في الصيف. قلت المانجو، الخوخ، التفاح الأخضر، أليس كذلك؟ فقط. فهيا نستمع إلى Way Back Home للفنان شون. اوكي انا خلصت تسجيل ورايحة عند البوابة عشان اسلم الشارة البادج واطلع من هنا. تقريبا حركب اتوبيس عشان اروح المكان، بياخد تلت ساعة. هتغدى هناك وبعد كده نستنى. مستمعينا الأعزاء، مشاهدينا ومتابعينا، أنا الحمد لله يعني لسه يعني بس قربت من المكان، مش لقيته، بس أنا في كافيه قريب منه علشان أتغدى. عاملة استعداداتي إن مستعدة إني أنا أكل وأتغذى وأشرب الكوفي. عموما أنا جايبة لنفسي ساندويتش تشيكن بالكرامبري، أنا بحب ده. بيكون ورايا حاجة أو مستعجلة أو عايزة أكل خفيف، دايما بطلب ده. احنا بعد ما الناس فاض بيها وصاروا بس يطعموا، أو مبدئيا الناس اللي فوق 50 و60 سنة، جاء الدور علينا احنا جيل اللي هو عمر الثلاثينيات والعشرينيات أخيرا. من نهاية شهر يوليو، شهر 7، كانوا بياخدوا الناس علشان يحددوا موعدهم اللي عايزين يطعموا فيه من آخر شهر 7 حسب عيد ميلادهم. يعني مثلا اللي تاريخ ميلادهم بينتهي برقم 5 مثلا بيحجزوا يوم الخميس. اللي تاريخ ميلادهم بينتهي رقم 3 يحجزوا يوم فاكرين إن كنت حقول 3، لا، يحجزوا يوم الأربعاء. وهكذا يعني. فالمهم جاء الدور عليا ودخلت النت. في البداية كانوا بياخدوا الناس اللي عندهم التأمين الصحي الوطني. التأمين الصحي الوطني أو NHIS هو من الحكومة لبعض الناس، فئة من الناس اللي عايشة هنا وبتشتغل هنا وكذا. المهم، فأنا جاء الدور علي وبتاريخ ميلادي بكذا وحجزت. وحاليا متاح الفرصة لأي شخص، يعني الأجانب اللي عندهم اللي ما عندهمش تأمين صحي، الكوريين اللي ما عندهمش التأمين الصحي الوطني، الآن متاح لهم، مفتوح للكل إن هم يحجزوا الآن الناس متمكنة من الحجز، مش زي الأول. أنا أحكي لكم القصة. في البداية هم طولوا كتير، على فكرة طولوا كتير لما كانوا بيطعموا الناس اللي فوق 50 و60، أخذوا لهم يعني كم شهر وقدره. فالناس ابتدت تنزعج، فطلعت الحكومة نظام ايه؟ نظام النو شو. نظام النو شو ده عبارة عن ايه؟ معناها اي شخص حجز موعد هو عمره فوق 50 فوق 60 بس ما ظهرش في الموعد بتاعه، لغى الموعد، غير موعده، ففي ابليكيشن بينور كده وبيطلع لك ان هو رقم 1 في عيادة كذا فاضي، فاللي يلحق يضغط يدوس على الزر ده ويروح العيادة دي الفلانية، فممكن ان هو يتطعم بدل الشخص اللي لغى موعده. شغل شحاتة أنا عارفة. فأنا ولا عمري نجحت في إني أحجز موعد بالطريقة النو شو دي، واستنيت يعني في النهاية استنيت الدور، والحمد لله بعد 2-3 كده اتيسر الموضوع وإن شاء الله هنطعم.
الناس الطبيعية بتطعم في عيادات في جوا مستشفيات محترمة، وفي ناس زي حالاتي بتطعم في مركز الفنون الخاص بالحي ده، مش عارفة هو من الحكومة، مركز فنون، معرض يعني للفن وكده. فأنا حطعم في معرض الفن ده. في ناس بتطعم في حدائق عارفين كيف إن هم بيعملوا خيم، وجوا الخيم بيكون في الدكتور والممرض ومش عارف ايه. زي لما كنت بفحص، انا لما كنت بضطر اني اعمل فحص للفيروس، كنت بخش في خيمة جوا حديقة وبعمل الفحص. وفي ناس بتطعم مش عارفة في مولات، انا الى الان ما سمعتش انه في مولات. في ناس بتطعم في استاد رياضي اللي هو لعب كورة وكده. على فكرة انا حطعم فايزر ان شاء الله. اي هباب اي نيلة، بس خلينا نطعم وخلاص. انا اخيرا وصلت، انا عند معرض الفن ولا قاعة الفن ولا الكلام ده، المهم ده المكان الحتة دي. فان شاء الله حخش حسب التعليمات اللي على الارض ونوصل. الان وقت الغداء تقريبا وممنوع التطعيم. انا تطعيم الساعة 1. في ناس اوريدي مستنيين في طابور. انا الان بستنى لانهم طلبوا مني اطلع بطاقتي واستنى. سجلت بياناتي ان انا ما عنديش الفيروس وما باخدش ولا ادوية، ما عنديش سخونة والكلام الفاضي. والان ادوني رقم 425 تقريبا. فاضل لا قربنا على 400. يا جماعة أنا المفروض الآن أستنى ربع ساعة كده. بعد الربع ساعة وبعد ما نشوف إن ما فيش أعراض إن شاء الله نمشي لما يطلع اسمي على الشاشة. حاسة نفسي عارفين الواحد زي ما بيكون عمل واجب وطني، أنهى مهمته، خلص خدمة الجيش والكلام ده. مش مهم، المهم هو ده الدليل. اهو أنا متطعمة في هذا المكان اللي حرجع له إن شاء الله في أكتوبر. بس إلى الآن الحمد لله أوكي، عدت ربع ساعة كده مش حاسة بأي حاجة. أنا الآن هشوف لي حاجة حلوة مكافأة أكافئ بها نفسي، وبعد كده أتكل على الله. أنا اكتشفت نوع جديد من الكراسي المقاعد في محطات المترو اللي هي دي شايفين عاملة كأنها دي الحاجات اللي بترفع الرموش. والله القعدة فيها مريحة بصراحة، بس عاملينها كده أتوقع علشان الهوملس أو المتسولين ما يناموا هنا أتوقع. يا إخوان يا محترمين، حالتي صعبة. أهلا يا شلة، أنا رجعت البيت على طول بعد التطعيم، ولا اشتريت حاجة لنفسي ولا نيلة. أهم شيء إني أرجع بالسلامة لأن المشوار كان بعيد أكتر من ساعة تقريبا. فالمهم حاسة نفسي إن بعد 3 ساعات، بعد ما عدت 3 ساعات كده بدأت أحس بالألم في كتفي، في دراعي. كنت حاسة بتنميل في أطرافي، يعني إيه، يعني في صوابعي مثلا، في هنا تحت حوالين العين، عند المناخير كده. وده أنا متأكدة إنه هو متعلق بالتطعيم. هو ده أسوأ شيء حاليا، اللي هو ألم العضل هنا.
وانا سمعت ان هو كل كم ساعة هيفضل يزيد لغاية ما يعدوا يومين 3 كده. أو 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 أو. حتى الآن الأعراض يعني مش بطالة. وأنا أشجع أي حد خايف متخوف خواف إن هو يستخير ويسأل ويستفهم إيه هو التطعيم ده وعن فوائده اللي هو أكتر من مضاره، واتكل على الله. يعني تطعيم يا ناس، تطعيم. أتمنى تكونوا فهمتوا حاجة من كوريا وطريقة التطعيم في كوريا، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو آخر. باي.